السلام عليكم. اليوم القناة ديالنا جابت لكم امتحانات ديال ليستيا اكزامان دو باساج بالنسبة للسنة الأولى تخصص تكنيك دو سيكريتاريا دو ديريكسيون. غادي نشوفوا الجزء الأول من الامتحان اللي غادي نديرو ليه التصحيح بعد أسبوع تقريبا إن شاء الله. عاد ندوزو الجزء الثاني. كنتسناو التشجيعات ديالكم، ديروا الاشتراك في القناة وجيم الفيديوهات وكذلك تعليق ديالكم كملاحظات. بالنسبة للامتحان اكزامان دو باساج سيسيون جوان 2018، هذه دورة ديال 2018 ديال يونيو. تكنيك دو سيكريتاريا دو ديريكسيون تكنيسيان سبيسياليزي، عندكم 5 سوايع، الباريم دايرين 120 نقطة. هذا لي بروف سانتيز 2، يعني كاينه الأ وكاينه الدو. هذه حنا بدينا بالدو. في الباج الاولى كيكونوا التعليمات، هنا دوكيمون اي ماتيريال اوتوريزي، يعني شنو هما الوثائق والاشياء اللي تقدر تستعملهم اللي مسموح لك تستعملهم مع الامتحان. كاين ليست دي كونت دي بلون كونطابل جينيرال à l'exclusion de toute autre information une calculatrice de poche de fonctionnement autonome، يعني تستعمل ليست ديال لي كونت ديال بلون كونطابل وآلة الحاسبة عادية. دوكيمون رومي او كونديدا. هنا ليكزامان كومبور دو بارتي، الامتحان هنا عندكم فيه جوج ديال لي بارتي، كاينه بارتي 1 بارتي 2. خاصكم تحاولوا تجاوبوا ان شاء الله. اللي غيجاوب غادي يجاوب 23 فوي 23 بحال ورقه، ويكون دير فيها ليدونتيفيكاسيون ديالو، التعريف ديالو، السميه، الكليات، شنو الكلاس، هذا داكشي بحساب المعلومات لي السين ديالو. كاين واحد لي كونسيي خاصكم تحترموهم كيتحترموهم في الامتحان. بروسيدي à la pagination des pages de copie de réponse، يعني اي ورقه درتي كدير لها الباج ديالها، باج 1 باج 2 باج 3، باش داك اللي كيدير كوريكسيون تجي سهله. كومونسي فو ريبونس ا بارتير دو لا دوزيام باج. هاد الباج الاولى ما كنخرجوهاش، كنخرجو الدوزيام باج. reproduire le tableau suivant sur la première page de votre feuille de réponse. هاد الورقه في هذوك الورق اللي تجاوبوا فيه، هاد الورقه الاولى كتنقلوا هاد الطابلو باش داك الكوريكتور يعرفش من فاريونت ويعرف حتى الباغين. دابا هذا هو البدايه ديال الامتحان. عطينكم واحد الشركه، واحد لا سوسيتي، هادو الفوق عبادي خشب مغربي يعني ماروكو، وهادو المعلومات لي زانفورماسيون ديالها. AMB هو لابريفياسيون ديال عبادي ماروكو، ايت اون سوسيتي دامبورطاسيون اي دو كوميرسياليزاسيون دو بوا، يعني كتخدم على الخشب. فوندي تأسست في 1970 باغ مسيو العبادي ستير كي باغ sa fiabilité، يعني الموثوقيه ديالو والديناميزم الديناميه ديالو اسو سامبوزي دو لو موند دو بوا، يعني خلاتو باش يكون رائد في عالم الخشب. اوجوردي ام بي كومبوز 6 سوكورسال، يعني عندهم 6 ديال الفروع. اي بارتي دون ديفيرون فيل دو ماروك افيك دي زيكيب كاليفي اي كومبيتون دو لو ميتي دو بوا، يعني كيتوزعوا على في المغرب دون لي ديفيرون فيل دي ماروك، يعني كاين بزاف ديال البلايص ديال المغرب. هادشي منهجه حيت عندهم دي زيكيب يعني مؤهلين مزيان، عندهم دي كومبيتونس مزيانين. Depuis sa création, AMP s'est construit une notoriété importante et sa position en tant que valeur sûre dans un secteur très concurrentiel, et ce grâce à une politique commerciale centrée autour du service client. يعني شدوا السوق حيت خدموا على الكليون بزاف، خدمه ديال لي كليون لا الكليونتيل، يعني خدموه مزيان وداروا واحد بوليتيك كوميرسيال مزيانه باش شدوا السوق. فوز اكسبتي اون بيريود دو ستاج، يعني انت تقبلتي في هاد لاصوتي في ستاج في الاخر ديال العام de fin d'année dans cette société et vous faites demander et vous êtes demandé à coopérer، يعني طلبوا منك هنا لا سوسيتي باش تتعاون افيك لي ديفرون مع مختلف المديرين اللي كاينين بوغ لا رياليزاسيون دي ديفرون تاج، باش بزاف ديال التاج كاينين التحقيق ديالهم اي سوبور لو ديفلوبمون، باش نديروا التطور، باش تطور فو كونيسونس اي فو كومبيتونس. دابا غادي ندوزو للدوسي 1. بالنسبه للملف الاول لا سوسيتي اي ديفيزي اون دي سيرفيس. الشركه فيها 10 ديال السيرفيس: سيرفيس تكنيك، سيرفيس اشا، سيرفيس كونطابيليتي، سيرفيس سيكريتاريا، سيرفيس فينونسي، سيرفيس دي ريسورس هيومان، لو سيرفيس فونت، لو سيرفيس ريغلومون encaissement, le service publicité, service réception des marchandises. وعطيكم واحد الطابلو. voici une liste d'opérations effectuées dans la société. كاين لي زوبيراسيون كاين لي سيرفيس. نتوما غتشدوا هاد السيرفيس
كل اوبيراسيون غيكون قدامه واحد السيرفيس كيف داير هنا ترافاي فير انديكي اون فاز دو شاكون ديل لو سيرفيس كي افيكتو. هذا بالنسبه للدوسي الاول. ندوزو للدوسي 2. ديك مسيو الدرقاوي vous a informé que l'usine organisant une journée porte-ouverte. يعني علمك غيكون واحد عايزين ينظموا سيتم تنظيم واحد الجورني اوفر ابواب مفتوحه غيجيو الناس عندنا لو 25 دي موا بروشين. بور سولا il a envisagé la réalisation des différentes tâches énumérées ci-après. طلب منك دير هاد لي طاش كاملين. هاد لي طاش بالنسبه للطرافي فيها قال كلاسي لي طاش باغ اوردر لوجيك دون لو طون. غادي نكلاسيو باش يبانو لوجيك. ندوزو للدوسي 3. Après constatation de différents problèmes concernant la communication entre les différents collaborateurs dans l'usine, Monsieur le pédister a décidé d'organiser une réunion de travail. بغا يدير كاين واحد المشاكل بين المتعاونين كاين في الشركه في الكومونيكاسيون. بغينا المدير ديال هاد لا سوسيتي بغا يدير واحد لا ريونيون دو طرافاي واحد الاجتماع ديال العمل avec l'ensemble des directeurs des services pour attirer leur attention sur l'importance d'une communication interpersonnelle يعني التواصل بين الناس efficace dans l'usine. Pour préparer cette réunion, il vous a demandé de le préparer sur PowerPoint. يعني طلب منك باش تحضر في PowerPoint un document à projeter lors de la réunion. Parmi les diapositives à préparer le modèle le modèle de processus de communication et les éléments de la communication efficace et ses obstacles. هاد travail à faire باش نجاوبوا عليه كاينه واحد الباج غادي نشوفها من بعد. بالنسبه للأول قال كومبليتي لو موديل دو بروسيس دو كومونيكاسيون يعني دوكيمون 1 غادي نشوفو غادي نعمرو. الثاني قال كومبلي لو طابلو دي زيليمون دو لا كومونيكاسيون افيكاس دي زوبستاكل. هاد الدوكيمون 2 هذا اللي اون فاس اللي غيبان لينا دابا غادي نعمرو من هاد الدوكيمون 3. هما عندنا ايليمون دو لا كومونيكاسيون افيكاس وعندك لي زوبستاكل. هادي غادي نعمرو الاول وغادي نعمرو هاد الدوكيمون الثاني من هاد الثالث اللي عندنا. باين يعني تازي كومونيكاسيون هذا بحال هنا عندك لي كانال كود ميساج بغول هنا لي زيمون دو كومونيكاسيون افيكاس وعندك لي زوبستاكل يعني تشد من هذا وتحمر. دابا ندوزو للدوسي 4 يعني والاخر اللي في البارتي الاولى. داك لا ديريكسيون فينونسيير فيان دانتيغري اون نوفي ستاجير يعني الديريكسيون فينونسيير يلاه انتيغرات واحد نوفي ستاجير واحد المتدرب جديد دون سي سيرفيس. Monsieur Talbi vous demande de lui donner des explications. طلب منك باش توريه توضيحات sur le système de la classification appliquée dans l'usine. كيفاش كنكلاسيو في الشركه ديالنا ولا في المعمل pour lui permettre de s'intégrer facilement et faire le travail rapidement. باش يفهم دغيا. Travail à faire. Expliquer qu'est-ce que le classement et quel est son rôle. Alors, la question est واضحه. Dans la direction financière, vous adoptez un classement décimal. هنا كنديرو حنا كلاسمون ديسيمال. قالك ديت كيلي سون برين شنو هو البرانسيب كيفاش كيعتمد شنو هو المبدا ديالو اي كي لي ديفيرونس ولا شنو هو الفرق اكزيست اونتر هاد اللي قلنا كلاسمون ديسيمال والكلاسمون تيماتيك اللي كيستعمل على لي تيم. troisième question certains clients n'ont pas encore payé les factures يعني معنا بعض الزبائن باقي ما خلصوش الفواتير اللي كنسالوهم ولا الفاتورات. كومون فو فيت بور لي كونترول كيفاش كنديروا باش كونتروليو هادشي نعرفوا باقي مخلص اي فير لور سويفي جوسكا سو كي فو باي وكيفاش كنتبعوا هاد لي زيتاب تيخلصون زعما كيفاش كنديروا هاد لي زيتاب. ميرسي دو فوتر اتونسيون.